بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، ان شاء الله يا رب كامل تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. جيتكم بواحد les sandwichs، بواحد الخبيزات محشيين بطريقة بزاف سهلة ويجونا بنة، يعني تاع هاد la saison لازم ديروهم خواتاتي. قلشتكم اليوم بهذا الخبيزات. ما غاديش نحتاجو مقادير كثيرة ولا مقادير يعني مكلفة. شوفوا لي هذوك الخبيزات، هذيك الطراوه اللي فيهم وهذيك البنه اللي في الحشو، يعني هذا الحشو دوري كامل وما غاديش تلقيه في اليوتيوب حبيبتي. جبت بطريقة جديدة وطريقه سهلة وتجينا بنينه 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 بزاف بزاف حبيبتي. فول يعني هذاك التعسال وهذاك التعلاك اللي من داخل، نتمنى ان شاء الله تسيوهم. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم خواتاتي، وشاركوني الراي تاعكم في التعليقات. لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش j'aime على la vidéo وتشتركوا في القناة اللي مشي مشتركة، هكذا باش يلحقكم كل ما هو جديد. اتهلاو في رواحكم خياتي العزاز، الى وصفات قادمة ان شاء الله. سلام.